كان ثم un volet pédagogique، لانه حبينا نحسوا رؤساء المؤسسات باهمية ال transformation digitale، خاطر الناس الكل في تونس، حتى بدينا معناها خرج ال rapport نتاع دافوس، الناس الكل تحكي على quatrième révolution، يقول لك الاقتصاد الرقمي، ثم الاقتصاد الرقمي، ثم les startups، الناس مش فايقه معناها. وهذه نقطة مهمة جدا اللي راهو c'est une transformation digitale. معناها انا ندخل اسكيت قال لك ثم قالوا الفاك، قال لك ثم كي تصنع، ثم finance، ثم تصنع produit، بعدين ثم marketing وبيع، بعدين في marketing لازم تعمل personnalisé. توا ولا حتى ال production تاعك ça peut être personnalisé، معناها ça va transformer l'activité et les business models حتى نتاع les activités les plus classiques. معناها ثم quelqu'un، واحد زميل الجامعي، يقول بها حتى تحكيو على transformation digitale، mais الطماطم مش تقعد طماطم، حتى الطماطم مش تبدل، معناها ال production تاعها، معناها برشا امور باش تتغير. وهذاك معناها في ال travail académique اللي يصير في ال IACE il y aura des chiffres très intéressants، معناتها باش نخرجوا تو، باش يخرجوا في ال journée، باش يتقدموا في فيلم باش يخرج، اللي هي ثم نقطة مهمة جدا فيها. انا باش نشوفوا ساعة ثم قطاعات في تونس اللي هي معناها في l'économie نتاعنا، معناها احنا مهتمين بهم وهم قاعدين يخدموا واحد الكل، فيهم des filières باش يتمسوا، فيهم تغييرات جوهريه، معناها ال secteurs هذوك مش يتغيروا، معناها ال secteurs مش يعاودوا يطلعوا. ثم les entreprises التوانسة معناها le degré نتاعهم في ال maturité il va être important. معناها توا معناها راهو وقت كلمة دافوس تستعمل كلمة ثوره، révolution، c'est vrai révolution، معناها dans 10 سنين نجم الكبير يولي صغير وصغير نجم كبير، معناها ما يتبعش كل شيء باش تقلب. معناها c'est même تونس c'est important اللي نشوفوا الحكاية هذه توا، parce que معناها باش يصير تغيير، واحنا مازلنا توا في ال modèle économique بتاعنا الجديد. كان ما نركبوش على الموجه هذه، ما نتبعوش، donc ça va avoir un effet، معناها نخسروا. احنا ما نحبوش معناها نوليو كيما نقولوا المرة الجاية يا ليتنا وقتها كان بدينا نحكيو عليه الموضوع تبعنا. donc il faudrait معناها ثم maintenant une fenêtre، ثم une révolution صايرة في العالم، il faudrait la saisir. donc هذه النقطة الثانية حبيت نقول. حبيت juste نرجع، خاطر احنا حتى البرنامج الرسمي نتاع ال IACE خرجناه كان اليوم، معناها حكاية المنتدى نتاع ليبيا. هو ثم حاجتين، ثم اول حاجة سامح لكم l'information، هي ثم réunion معناها restreinte باش تصير قبل، معناها في الواحد. تعرفوا ليبيا الان قاعدين يحضروا هما بيدهم في المنتدى الاستثمار نتاعهم، معناها هو منتدى نتاع اعاده بناء ليبيا، واللي هو معناها c'est عندهم ثقة في التوانسة وعندهم معناها معاهم des très bonnes relations avec le gouvernement libyen. donc معناها قاعدين تنسيق منهم. d'ailleurs الجمعة الجاية في السنة هذه في نفس البقعة ثم réunion فيها معناها المانحين الكل، معناها ال Banque mondiale، CDE، ال BAD، et cetera، تصير هنايا باش يحكيوا على معناها اعاده استثمار ليبيا، باش تكون موجودة هنا عندنا في نفس القاعة هذه، باش تصير هنايا. donc نهار الخميس الجاي، donc الممثلين الليبيين c'est حضور من اعلى مستوى. معناها تشوف مثلا سي معيتي تبعوا في شأن ليبيا، تعرفوا اللي هو كان فترة معينة شهد رئيس وزراء في ليبيا، وهو نائب رئيس الوزراء المكلف بالشأن الشؤون الاقتصادية، معناها ال vis-à-vis نتاع ال Banque mondiale نتاع les organisations internationales الكل في ليبيا، هو c'est vraiment le vice-premier ministre. donc معناها هو المكلف بال super ministre اللي بال économie في ليبيا. كان ترجعوا لل panel تشوفوا اللي ال panel فيه معناها سي العباسي، اللي هي معناها نعطيكم معلومة اخرى، اللي ثم étude صارت من احنا l'IACE كنا membre فيها، méga étude عملتها ال Banque mondiale، معناها méga étude تاع ال Banque mondiale على l'impact de la crise libyenne sur l'économie tunisienne. Et vous allez être surpris من les chiffres اللي خرجوا باش يخرجوا فيها، parce que على ال nombre نتاع الليبيا في تونس قداش et cetera. Une étude مش c'est une étude Banque mondiale، juste quelques chiffres parce que nous sommes juste une partie. ثم partie صارت على l'impact، على قداش l'INS بها، على قداش recensement تاع الليبيا في تونس. ثم partie l'impact على ال secteur privé خدمناها احنا هوني في ال IACE. ثم partie صارت crise على قداش transactions financières مع ليبيا، على ال contrebande مع ليبيا. donc vraiment c'est une étude كبيره، كل معناها y a plusieurs intervenants، كل واحد يخدم فيها partie. ال résultat de l'étude باش يتقدموا في ال forum هذايا اللي ça va être modéré par monsieur العباسي، اللي هو country manager نتاع ال Banque mondiale في ليبيا، ومعاه باش يكون الناطق الرسمي تاع الحكومة الليبية. donc c'est vraiment c'est voilà. سي اشرف التركي هو الناطق الرسمي بتاع الحكومة الليبيه، وتعرف معناها هما غاديك معناها الحكومة بتاعهم مسمينها المجلس الرئاسي، معناها خاطر عملوه في نطاق الوفاق الوطني. هو الناطق الرسمي باش يكون معناها المواضيع اللي باش تكون مطروحه، معناها باش المتدخل له باش يحكي اكثر على كيفاش اعاده بناء القطاع البنكي في ليبيا، ومعليش باش يحكيوا على اعاده بناء قطاع النفط في ليبيا، قطاع التعليم في ليبيا، معناها قطاع الصحة في ليبيا، ايضا معناها المحليات في ليبيا، وثم ايضا قطاع السياحة في ليبيا. معناها حتى التنسيق اللي نقوم به الان مع الاخوة الليبيين هو c'est vraiment un avant-propos، تحضير للمواضيع اللي ممكن يطرقوا لها في الندوة نتاعهم. معناها مشكورين اللي هما حبوا يعملوها معنا في الايام المؤسسه، اللي هي تكون معناها تقول عليها نقولوا ندوه تحضيرية لمنتدى الاستثمار الليبي باش تكون موجودة في الايام المؤسسه. donc وكعلاش معناها حاولنا نلقاو كيفاش نعملوها في البرنامج، علاش احنا بديناها ال conférence، ال forum الليبي 4:30 en parallèle مع ال deuxième partie pause café. احنا توفى 5:30 ال forum تاع ال journée، donc هما يبداو من 4:30 ل7، donc ل7:30، donc ينجم حتى اللي ما خلطش على الساعة ونص الأولى ينجم ياخذ على الساعتين الثانيين استغراق، خاطر on sait que معناها اليوم les journalistes، les chefs d'entreprise، et cetera، ils vont être déchirés، يحب يحضر منا ويحضر غادي. donc ال programme déjà il a été figé، هو ال programme تاعنا على transformation digitale، mais c'est une grande opportunité stratégique معناها pour la Tunisie، donc اللي هي معناها pour qu'on parle de la reconstruction de la Libye، sachant حاجة معلومة على ليبيا فقط نختم بها، اللي هي معناها ليبيا اكثر من الدنيا اللي عندها fibre optique. معناها وقت الفارط كانوا معناها عملوا plusieurs méga projets باش عندهم fibre optique، et je crois c'est la seule infrastructure اللي ما تمستش بالحرب، خاطر كل تحت الارض قاعد لاباس عليه. donc ils peuvent reprendre et bâtir leur stratégie et leur معناها construction sur le digital. واحنا في تونس كان نعرفوا معناها كيفاش نخدموا في الحكاية هذيا. نحكيو على توا مثلا فما حاجه، معناها نجبد على دافوس مرة ثانيه، وقت يحكي على الثوره، معناها la quatrième révolution. انتم تعرفوا نحن nous sommes représentants تاع دافوس ونخرجوا ال rapport de compétitivité. تو même حتى ال rapport de compétitivité ومناخ الاعمال الكل شيء تغير. معناتها تسمعوا معناها بعد عامين ثلاثة اربعة مش تبدل. تو ما عادش معناها باش تمشي على خاطر بلاد فيها ال coût تاع خير مناخ اعمال. Le premier élément باش يولي est-ce que البلاد que tu vas t'installer فيها c'est une smart city ولا لا؟ اذا كانك smart ولا ماكش smart. donc la logique نتاع smart elle est très importante. معناها est-ce que تتبع الفاتورة بتاعك نتاع الضوء بالتليفون، est-ce que ال compteur بتاعك معمول، et cetera. donc les pays sont smart ولا لا، la ville elle est smart ولا لا. donc ça va être معناها l'enjeu est important même حتى في.